سفريها لمود شلها رشوتها فلسطيني، ممنوع على يديها يخودها أوروبي، شهم دكدكو بخول ميلا وميلا بتوخ سفرين ملالو. لخين أني قام قراتي دوخ شل مركز كريم لو بي ام دبليو فلسطينيان ميديا ووتش برشوت دكتور ايتمار ماركوس كان وهو واني هشفتي على كل ما شيء نختار بدوخ شلو في بيت الدين قام على كليبين شو رايم بالتلفزيون كان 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 انا حسيت دوخ من يقدو شو تمام شو ده لو نכון لو نכון بخلال انا اجيب لك ما ده مجزم ام اتا مدبر على אדם פה ושם יש הסתה, יש הסתה בשני הסדדים, אני לא מכחיש את זה, אבל כאשר מדברים על ספרי לימוד ממשלתיים זה בכלל לא נכון.